اعمل ايه لو انا اتعرضت للتحرش؟ واللي انا عايزه اقوله لكم يمكن تبقى صادم شويه. من كل 3 بنات في بنت اتعرضت للتحرش. لو انت واحده من البنات اللي تم التحرش بيهم والخبره دي، يعني سواء انت اسقطتيها او عامله نفسك انت مش واخده بالك منها او هي مأثره عليكي وبتفكري فيها كتير، مهم تعرفي النهارده ان الخبره دي ينفع تتشفي منها. واول حاجه عشان تتشفي منها انت لازم تعرفي جواكي وتتاكدي انك انت مش السبب، ان انت ما عملتيش اي حاجه تخلي حد يتحرش بيكي، يعني لا لبسك ولا شكلك ولا طريقتك، حتى كلام المجتمع بتاع لبسها وشكلها، اصلها ضحكت، اصلها راحت، اصلها ولا حاجه من ده كله تصدقيه ان انت تستاهلي ان انت حد يتحرش بيكي. المتحرش هو شخص مؤذي لوحده. اول حاجه علشان تشفي من ده لازم تعبري، يعني قولي انا تم التحرش بيا، انا تعبت، او انا الخبره دي وجعتني. احنا كستات يعني بنميل ان احنا ما نتكلمش كتير في الحته دي، فلما ما بنتكلمش كتير فيها بالوجع بيزيد اكتر، وبلاقي نفسي عندي مشاكل. ان في ستات عندها مشاكل في العلاقه مع جوزها بسبب التحرش اللي حصل لها وهي اصغر من كده، وهي مش عارفه تربط، يعني مش عارفه تقول او مش عارفه تربط الرابطه دي. في بنات مش عايزه تتجوز اصلا عشان برضو الخبره دي، لانها بتشوف كل الرجاله وحشين وكل الرجاله متحرشين بيبقى عندها مفاهيم صعبه جدا، وبرضو هي جواها مش قادره تربط ان ده بسبب التحرش اللي حصل لي وانا صغيره. ما تخافيش تتكلمي عنها، يعني خرجيها بتفاصيلها، سواء الكتابه او تشاركيها. انا مع ان احنا نشارك واحده من الناس اللي انا بثق فيهم، سواء خادمه مثلا او صديقه، يعني بس البنت تشارك بنت زيها. هتقولي مثلا دي حصلت من 20 سنه، من 10 سنين، بس لسه وجعها موجود. يعني انت اول ما تبتدي هتلاقي نفسك مليانه بقى غضب وعايزه، يعني ايه ده، انا حصل لي كذا وانا تعبانه وما كانش المفروض يحصل لي كده، وانا كمان ما دافعتش. وخصوصا البنات اللي ما دافعتش عن نفسها، ممكن تكون اتخضت، ممكن تكون ما تعرفش ازاي يعني تتصرف في المواقف الصعبه، ممكن تكون المتحرش خوفها او المتحرش حد قاربها فهي اتصدمت. يعني اعمل ايه؟ يعني عارفين في ناس في الموقف نفسه بتبقى مش عارفه تتصرف ازاي. سامحي نفسك، يعني لما تفتكري الاحداث بتفاصيلها ما تحكميش على الطفله الصغيره اللي هي ما عرفتش تدافع عن نفسها احكام قاسيه. اعذريها، طبي عليها، وقولي لها كتر خيرك، الموقف كان صعب. مش تقعدي تجلدي فيها وانت لا المفروض كنت اقول، المفروض تقولي ايه، انت كنت صغيره ما تعرفيش تقولي. وبعدين الافكار دي اصلا كانت بعيده برضو عننا، وفي عنصر المفاجاه، وفي عنصر ان في شخص اكبر، يعني في حاجات كتيره، فانت مش محتاجه ان انت تقعدي تزيدي على وجعك وجع تاني. يعني الامور بتكبر جوانا اكتر طول ما احنا شايلينها، ودي خليكي متاكده منها في اي حاجه. يعني اول ما انا ابتدي احكي الامور بتاخد حجمها الطبيعي. واهم حاجه انك انت ما تستسلميش لفكره انا مذنبه. انت مش مذنبه، يعني انا عايزه اكد على الحته دي كذا مره، انت مش مذنبه ومالكيش دعوه باي حاجه حصلت لك. لما تحكي بقى عن الخبره دي هتعرفي تعملي علاقات صحيه صح، لان الخوف من العلاقات هيقل، مش هيبقى، او بعد شويه مش هيبقى موجود. لان احنا زي ما قلنا ان خبره التحرش بتخليكي خايفه من كل العلاقات تقريبا، او خايفه تقربي. لما تبتدي تحكي عن الخبره دي جواكي هتعرفي ساعتها تعملي علاقات كويسه، او تعرفي تعملي علاقات صحيه. لان الخوف اللي انت كنت شايفاه، انا خايفه من كل العلاقات بسبب التحرش اللي حصل لي، وان كل الرجاله وحشين وانا مش هتجوز، او انا مش حاسه بالامان مع جوزي، لانك انت خفتي من المتحرش فبتنقلي الخوف ده ناحيه كل العلاقات بعد كده. ما تقاوميش المشاعر، لان خروجها هيساعدك تبقي احسن. يعني غضبتي يعني عبري عن غضبك، عبري، قولي انا غضبانه. ما تقوليش خلاص بقى ما انت قلتي، تقعدي بقى تقولي وتزيدي كل شويه. لا، قولي اللي انت عايزاه وعبري بالطريقه اللي انت عايزاها. بس اهم حاجه ان احنا نختار الاشخاص الصح اللي نتكلم معاهم. مش اول، يعني انا مثلا صاحبت واحده جديد او رحت للمشيره، مش اول حاجه اروح اتكلم في الحاجات الكبيره. ممكن اتكلم في الحاجات بسيطه واطمن بالتدريج، واحس انا مطمنه، هي امينه عليا، واحكي حاجه من اسراري بالراحه واجرب، وبعد كده ابتدي اقول. عشان في ناس بعد ما بتحكي بتقول يا ريتني ما حكيت. ان طبعا في اشخاص طبعا بيبقوا مش امنه، لا عشان كده انا ما ينفعش ادب كده مره واحده واقول كل حاجه قبل ما يعني ادخل العلاقه بالتدريج. اللي تتكلمي معاها تكون مش بتطلع سرك بره، تكون بتحترم مشاعرك مش بتتفه منها. ما تكونش طبعا بتشيلك المسؤوليه وتقول لك اصل انت عملتي حاجه، طب انت لبسك كان في اليوم ده وحش، اصل يعني اي حد يقول لك كده ما تسمحيش ان انت تكملي، لان هي كده جابت المشكله عليكي انت. لا، انت ولا لبسك ولا شكلك ولا اي حاجه زي ما احنا متفقين. مهم تقولي لنفسك ان دي خبره مؤلمه، بس هي مش كل حياتي.
يعني ده جزء حصل لي او خبره مؤلمه حصلت لي، بس هي مش كل حياتي. انا مش هوقف حياتي كلها على الخبره دي. انا بحترم المي جدا، لكن ما وقفش حياتي كلها على خبره واحده في حياتي. خلي بالك من جسمك وتصالحي معاه، لان احيانا احنا بنتخانق بقى مع جسمنا وما بنحبش نفسنا وما بنحبش انوثتنا، لان هي سبب في مشكله. يعني انت كانثى مش انت مشكلتك في انوثتك، المشكله في افكار الناس عن الانوثه. انت برغم الخبره ان هي تبان هي صعبه جدا وموجعه جدا، بس انت ممكن تخرجي منها اقوى، وكمان ممكن تساعدي ناس تانية وبنات تانية مروا بخبرات صعبه. ودي نقطه مهمه جدا ركزي فيها، ازاي بعد ما انت تاخدي سكه الشفاء وتمشي شويه فيها، ازاي تاخدي واحده تاني معاكي وتقوميها وتساعديها ان هي تعبر وتكوني انت مصدر من مصادر الامان والثقه في حياتها.